لماذا لا بد أن نتوقف عن العتاب؟ قرأت الكثير من الدراسات في علم السلوك، في علم النفس، يحثون الآخرين على أن يتوقفوا عن العتاب. طيب العتاب يقولون يغسل القلب، يعيد المودة. هنا في حالة أن يكون الشخص المخطئ، الشخص المتسبب للضرر، لم يكن يقصد الإساءة، ولم يكن يقصد التجريح، ولم يكن يقصد أن الألم اللي سببه إليك. ممكن تبدر من الإنسان فد ردود أفعال عفوية غير مقصودة، أو ممكن أن يساء فهم بعض ردود الأفعال، فممكن يكون بها عتاب وبعدين يعني يوصل الإنسان إلى قناعة. ولكن أنا أقول لابد أن نتوقف عن العتاب، لأنه العتاب لازم تختصر بعلاقتك مع شخص هو تقصد ألمك، هو تقصد إساءتك، هو تقصد تجريحك، هو تقصد إهمالك. هذا صوت المكيف أحيانا من بالغرفة ما تسمعه، لكن من يطفأ راح تحس إنه أكو فد شيء اختفى، أو شيء شعرت إنه انتبهت إلى فقدانه، ألا وهو صوت المكيف أو التبريد. فكذلك إذا أكو أشخاص يمكن ما يشعرون بالآخرين، ما يحسون بوجودهم إلا من ينسحبون، إلا من يتوقفون عن العتاب، لأن أكو نوعيات من البشر يستلذ بالعتاب. يعني العتاب إذا ما يعيد لك أهميتك والله ما له داعي. والعتاب اللي تجرح به نفسك هذا مثل سكين، أعتقد ما ترضاها لنفسك. فهنالك أوجه كثيرة للعتاب. الشخص اللي